نتمنى باش تورق لك تعاملي معاها بالعقليه ديال البطبوط، يعني هنا من ال bol ديال العجانه ديال العجينة ديال المسمن. دابا غنغطيها بالسلوفان وغنخليها ترتاح. المسمنات ديالي ها هما، دهنت ليهم الوجه ديالهم بالزيت باش ما تطلعش عليهم ديك القشرة. هنا عندي الزيت وطريفات ديال الزبدة، وهنايا عندي السميده. انا هذه عندي الفينو، ولكن normalement كندير السميده. السميده ما بقاتش عندي، السميده ديال الحرشه ما بقات لياش، درت واحد شوية ديال الفينو ومعاه الخماره ديال الحلوة، غير شوية منها ماشي كلها، واحد شوية. كنخلطو وكنخدم. كنطرق المسمنه ديالي، كندهنها بالزيت والزبده وواحد شوية ديال السميده مع الخماره. ملي تلويها عاوتاني ديري شوية ديال الزيت والزبده ورشي هذا الخليط ديال الخماره والسميده. المسمنات ديالي ها هما واجدين. دابا غادي نبدا باول وحده، غادي نطرقها وغنمشي هكا بالترتيب، الاولى اللي قديت، الثانية الى اخره. المقله راها كتسخن، غادي نرش المقيله بشوية ديال الزيت وغندير فيها المسمنه ديالي من بعد ما نطرقها مزيان. المهم ماشي مزيان عاوتاني ترققيها بزاف وما تخليهاش ثاني غليظة، راكي فهمتيني. المسمنه ها هي تنخات منفوخه تبارك الله، هادشي هو اللي كيخليها تورق. الخماره اللي كنديرو مع السميده هي اللي كتخلي لنا المسمنه تنفخ. وقضية اخرى، تعاملوا معها بحال البطبوط، une fois كتحطوها تسناو عليها واحد شوية وقلبوا.